لبنى اكشن تعاود حتى هما قالوا ديروا فيغيتي حسن بس دابا وليت كتعاود لاكسيون قول زب انت يديك غير في الزب والبزاز اللي باغيه تحوي ماشي زب شنو انا عاودها كاع الكورونا جمع الدين من الظهر سير على الله غدا نمشي للسبيطار قول زب انت يديك غير في الزب والبزاز اللي باغيه تحوي ماشي زب كي ترانسيكسويل وطلع وتجي دير عليك تقول لك حكا تعطي طون افي يا بنت القحبه ميلو دون طون كو حتى تكون يا بنت القحبه شي وحده مقوده ولا مصاحبه ليا مشي مع شي ابو فلاقه ولا شي وحده واصله في حياتها ونقدر ديك الساعه نجلس وندير غير اجي نضرب العرق نقدر بيني وبين راسي نتأزم نقدر نتوتر كاع يبقى فيا الحال ولكن يا بنت القحبه انت باقا مصوره ليا بروتريكا باقا دايره ليا الفلتر ديال الورد البلون اي نوار وكتقولي يا ليتني كنت هي يا بنت القحبه وغنجي انا وغنتاثر ما غنتاثرش غنطلع غنحوي لامك امك باش جبدي لي انا امي غنطلع نحوي لك امك وباك وجدك الا كان في القبر نجبد الزام البو ونحويه ما يجبد لي انا حتى شي واحد عائلتي كيف ما بغات تكون حيت يجي شي ولدي بقى يعاير نقدر نتقبل ولدي عاير غير نقول مسكين جا هضرت معاه شي نهار وقمعته ما عطيتوش وقت ولكن باش تجي بنت ربها معنا في الجروب وتحل زكها ودير فيها اباطيره لا يا ما كوبين لا هادشي قلنا مش حيافيه شوفي انا دابا ما شوفوا انا البنات والله ما معصبه انا دابا كيبقى فيك الحال فاش كتشوفي شي وحده في الجروب وكتجي تحل زكها راه انتي بنت كتبقاي بنت دايره ما كنتي خارجه من الجنه ما ربك انت عمرك ما تبرجتي ما ربك انت عمرك ما هضرتي في فيسبوك مع شي واحد ولا جات عليا غير انا ما مزياناش حيت انا كنعطي البنادم من الاخر لا غير تا ما مزياناش حيت داكشي اللي نتي كديريه بتخزني على باك وامك انا كنجيو ما الاخر واش غيوقع كاع اش غيوقع ربو كاع حنا في هاد الدنيا شنو الكورونا حنا في اخر اياماتنا بان ليا اصلا جي لافين اش غيوقع تجي وحده كديرها المشكله كوا كان شي وحده واقسم بالله كتلقاي بنات داخلين سكرهم كتجي كتقول لك غيتا الله يعمر لك الدار سيري الله كتلقاي بنت القحبه شي باطرونه شي لاصيانه شي مقلقه السليب شي قحبه 20 درهم شقوفه هذيك اللي كتجلس في الشيشه وكتسنى شي واحد قدباها يجي يخلص عليها لاديسيون كتجي تحل زكها فين ما كان شي هاربه شي واسعه شي وحده مدوزها المغرب كامل ومشات رفوله للخليج ولا شي وحده كانت في الخليج ورجعت رفوله للمغرب ولا شي وحده ما رفولهش كاع ما كتخرجش من دار باها حيت باها قاعد مول الحانوت غيجي يهرس لدير ما رجليها كتكون عايشه في داك الكبت وكتقول يا ليتني كنت انا نقدر نعيش اوبن مايندد كتجي تفرع عليك زكك ويبداو يهضروا لك على ليدوكاسيون انا مي ربتني احسن تربيه علاش حيت علمتني ما نلحش الكابا ما نكونش عباده علمتني بنادم فاش يخرج معايا اللعيب نقول لي سير الله يحرق الزام البوك هادشي اللي علمتني انا امي علمتني ما ناديش عباد الله اللي ما اداونيش ولكن ملي كنت صغيره ماما كتقول لي لا شي حد ضربك في المدرسه حوي ليه مو ملي كنت صغيره عرفتي فاش كنت صغيره كانت كتقول لي ماما لا شي واحد عطاك الترفيقه تقبيلي عينيه ملي كنت صغيره داكشي تربيت عليه ولكن انا ديما ديك النوع اللي كنت كنفرق الكوت على الناس كندوق عباد الله ديما مصاحبه مع كلشي حتى ما كناديش ولكن باش تجي شي وحده دير عليك كومونتير معنا في الجروب وتقول لك ايوا فوز اتوندي اكوا مالو كذب يا اللحاسات اختي راه ما كيحس ليا كري انا حتى شي وحده ترى ما كنخلص ربا حتى شي وحده شنو كاينه شي وحده انا في هذا الجروب كنصيفط لها راه الشهر كنصيفط لها الشهريه كنقول لها يا اختي باش تدافعي عليا ما يدافع لا بالله حيت حنايا هنايا
كنعتبروا راسنا عائله، واخا عائله عامره بنات القحاب، وراه حيت بنت خالتك كتطلع بنت القحبه، كتلقاي بنت عمك وبنت القحبه ساحره لك، ما ادراكي من جروب ديال فيرتوال. انا عارفه هاد الجروب عامر باللاصيانات، هادشي راه ما كنقولوش لا حنايا عائله الملائكه خارجين من الجنه. نو جو سي كو كاينين دي غرو سالوب ايسي، منهم ديك بنت القحبه وجهها داير كي الركا، نيفكي يا بنت القحبه يتقب عزبه، سيري ديريها شي غينو بلاصي نديرو لك شي كوتيزاسيون نجمعو لك، سيري عاودي نيفك. انت يا بنت القحبه باغا تلبسي لي الدولتشي غابانا ونيفكي تقب عزبه، واش ما حشمتيش على كرك كتقولي يا ليتاني؟ انت الله ينعل الدين ديمك، سيري موتي لامك ما حشمتيش، دايره ليك بوست كتقولك يا ليتاني كنت. واش انت يا بنت القحبه هي راه مشات حطات على كرا عاودات كرا من صباع رجليها الصغير كتلقاه دارت ليه لب عاوداتو، وانت كتجي تقولي يا ليتاني. وكون كنتي خايبه وظريفه، لا خايبه ومسمومه، كي بغيتي تطفري في هاد الحياه، بعدا كتلقاي شي مرات شي وحده خويبه ربي عاطيها علاش حيت نيتها زوينه. انت يا بنت القحبه مقوده عليك لا صوره لا قلبا، اش باغا تقلوني معانا في هاد الكوكب؟ انت بحال كوا قتلاتهم كورونا وتهنينا. قلاوي متقلوها خلاوها المراكشيين والو، ها معانا وصافي، لا لي صوره لا قلب. شكون هاجا العالم كيدوي. و شوفوا البنات، انا جي با دو بروبليم يطلع شي وحده اور جروب تعايرني تسبني تقول فيا شما بغات تقول، كتعرفنيش من حقها ومن حقها عباد الله. واش انا كنقول لهم لا بغيوني صحه؟ انا معكر كنفيق في الصباح كنشوف راسي في المرايه شي مرات كنكره راسي، كنشرب المغنيزيوم كنقول يا ربي بغيت نعسى شي 3 ايام ما نفيقش، كنكون انا مع راسي حاقده. وديجا دابا في هاد الوقيته طالع لي الدم واصلني للعظم، واصلني فريمون العظم، جو في با بيان. دونك باش تجي شي وحده معانا في الجروب بعدا في كومونتير وتقول لك فو اتوندي اكوا مالكم نحاسات الكابا، تي راه بنادم جهل. شكون العار؟ تي راه ما كنعرفاش بنات القحاب غنغربل هاد الجروب، تي راه غنبقاو هنا 2000 3000. يا لدين امكم دخلوا عندي صحابات مونغ ما نعرفش واقع في هاد الجروب، وحده دايره كي الركان صحابات يا ليتني كنتو هي. سيري الله ينعل الدين ديماك دخلوا عندي صحابات رجلي قرة عيني ولا ما عرفتش كيقولوا ليها. اليوم منكم والله لا نعست، اليوم ندير منكم الغربال. اليوم يا بنات القحاب ما كايناش ما كوبين جيتي اكتيف دوبوي 1997، كنجي كنشوف لاكتيفيتي تاعك كرقاك دايره ليا اب جالسه هنايا بنت القحبه عاطيها للتبرقيق، عمر ربك ما طلعتي لايف، ما عارفينك واش انت سميتك عبد القادر ولا عبد الرؤوف، دايره ليا فوطو البروفيل وتجي تقولي لي نو جيتي اكتيف. وكوني ربك هنايا تا هادي 20 عام، الله يجعلك تكوني في ليدي ستوك. اصلا ليدي ستوك ماشي قديم، هذا الله درناه، هذا سميتو ما سميتوش ليدي ستوك، هذا سميتو الجلالي. هذا الجروب يعني غتجي عندي شي بنت القحبه غتقولي انا جيتي لا في ليدي، سيري قلبي على سيري عندك كاميليا ولا سيري قول لهم يحلوا لك شي ليدي ستوك ودخلي ليه، هذا ما محسوبش. اليوم ندير منكم الغربان، انا تصرتو طغيتو قلتو ام الغيت ولاد ظريفه، ترى انا وليت ظريفه ولكن قال لك لا كنصاحبك عسل ما تلحسوش كامل، حيت او جور دوجوردي راه ما بقى عندي ما نخسر. خرجتو اللايفات خرجتو وجهي بلا مكياج، كنت رمتي حطيتها لكم كون خرجتوها. شنو وصلتوا معايا لافين والو وباقا. هاد بنت القحبه كتقول هاد بنت القحبه ما بغيتش تموت، وانا ربكم فيا 7 الرواح، وانا وراكم والزمن طويل. بوت نبتس وباقا شي بنت القحبه غطلع غنرجعوا لديك سياسه الهتلر، داكشي ديال الجهل، حيت يا بنات القحب كيخدم معاكم نتوما غير الجهل، غير كلمه جوج. شكون هاد بنت القحبه طق جبدو بلانيتها لا غير تا ما تشوهيش الوليات. وبنات القحبه هادو راه ماشي وليات، هادو راه صبيصاتكم، كانوا ولياتكم راه داخلين سكرهم. تشوهي الوليات دخلي سكر راك لدين امك دخلي الجنه، لا اجي ضربني وسبقني وشكي عليا وياك انا كنكون ريلاكس البنات. وتخيلوا ودابا تخيلي معايا نتيا
جالسه مع كرك كتقلبيها على شي كراش تكراشي عليه تفرقعي مع الزمل بوك في الكونفينمون دايرها ضربه المغنيسيوم مقرقبه يا مبوقه ما يخليو الزمل بوك حتى تصنتي نقرقو بيك. لا بوست وحده دايره لي كومونتير فو اتوندي اكوا نو سيري الله ينعل الزمل بوك سيري الله ينعل الدين ديمك باقا تجبدني انا شي بنت القحبه باقا تجبدني شي بنت القحبه سيري هضري فيا في البريفي ديري عليا الجروب واتساب ديري عليا جروب ميسنجر ديري عليا بنت القحبه تا جروب تويتر شغلك هذاك. ولكن باش تجي تبومبي عليا وطاقيني شي فاش كطاقي كتكتبي سميتي وكنيتي ولا شي بوست فيه انا ونتي كطاقي ديك الساعه كتغامري باش كتغامري المستقبل كنجيك من الاخر حيت انا راه ما ديمني حتى باش تنقي سنانك والو ها بنت باب الله ها زهريه بنت باب الله راه انا راه بفاو غتبقاي غير نتيا تبقاي تقولي سيل تو بلي لا في دو ما مير لا في سي با ان كوسكوس يا بنت القحبه نهاري غطاقيني غتودعي نجيك من الاخر وجهلو واخا نكون كندي لكم يا بنات القحاب صحابكم واخا نكون كندي لكم ورتكم واش هاد الحقد ولا فيكم خرجتوني بلا ماكياج قلنا ماشي مشكل خرجتو لايفاتي كنلعب مع داك التونسي الزامل قلنا ماشي مشكل اش باقي واش نتعرى وتخرجوني باش نوصلوا لافير بس صافي راه بزاف والو وباقا وبتنبت وما محركاش. إيمان هاد 800 اش غنديرو حنا هاد 1000 اللي كاين هنايا في هاد اللايف ولا 800 انا نقطع غندير داكشي اللي عمرو ما دار في التاريخ د الجروبات تي ما كاينش ما غنديرش لكم غربال ان بوست اجيو نتجمعوا ديروا لي ابطاغي فو كوبين هاد الجروب غيولي عندي ميليتير غيبقاو فيه غير الجنود ديك صحابات مدرستي الحلوه اجيو نتفاعلوا من اجل مستقبل افضل داك الطقلوانيت سيروا الجروبات تاع الطقلوانيت هاد الجروب غيبدا الغربال سيفير القلاوي قواده طق بوك بق طق غنقطع هاد اللايف تراوي وتقد المشكله كتغربل شي وحده كتبقى تجي تغبن عليك. لا انا كنت اكتيف كتجبد ليا باطمان سيدي عليا بنت القحبه سيدي عليا راه كنا كنعرفوا هادي عامين في ليدي ستالك اختي الصغيره سقط الخبر سيدي علي في ليدي ستالك غنقطع هاد اللايف تي حيدوا عليا خي شبيش ترى جهلو ولاد لي الدور تعطي في الراي ديالها فيا واش يا بنت القحبه واش انا بنت لك راي في السياسه واش يا بنت القحبه لك وليت بحال الكورونا اللي جاي يعطي فيا الراي تي ولا اللي جاي يمسح فيا صباطو واحد ولد القحبه اسامه ما عرف سميت ديال سميتو داير فيها لي زاكسون نتلاقى معاه في الزنقه نجمع ساكن قطع الشانطه يسحب لي غير يغريسيني ولا حتى هو كيجي كيعطي الراي ديالو فيا انا وكيهضر على با امي باه كيخراف واقف راه ما عندهم يدو تا خويا ياك ما عارف شحال عندي في الكونط وانا ما فراسيش التابعه تا وليت مريضه مع كري درنا كوين جيجي وصلتوها ليهم كوين جيجي فوكونت يا بنات القحاب بغينا نعرفوها الزلاله يا بنت القحبه يكون هذاك اللي وصلتيها ليه زلال وانتي ما باغاش تعرفيه انه زلال بكثرت ما انتي مدلوله. البنات واش كتخيلوا درنا فوكونت سميتو كوين جيجي باش نحصلوا الدراري مشاو وصلوها ليهم يلا واش كاين اكثر من هادي واش كاين دابا انتي دايره فوكونت باش تحصلي غير يعني ما يمكنش شي وحده تقول لك لا تمشي توصلها حتى هي راه غادي غيخدم هذاك الشيء في داكشي اللي هي باغا لا مشاو وصلوا عليه عبادات كيعبدو اكتشفت كيعبدو السب ترى كيعبدوه يا ربي تسمح لي ومن ربكم الزبوبه كيعبدوهم راه صافي اكتشفت كاينين شي بنات كيعبدو جو سوي شوكي كوين جيجي البنات 3 ايام وانا كنخدم في داك الكونط درت ليه سناب شات قديتو كيدير كيشعل مشاو وصلوه يلا رجاء والله ما غادي نبقى نتسوق ولا ندير اللايفات غنقطع دابا وفي الليل غندير لكم لايف غنعاود لكم واحد الحاجه نتشاور معاكم ولكن دابا غنقطع هاد اللايف و جو في فيغ
غربال غربال بزاف. بعدا كاع اللي كيتفاعلوا بزاف في لي جروب ميكس غيطيروا. نجيكم من الاخر، كاع اللي كتفيها كثر تنقص في لي جروب ميكس كتلقاها كتنقص في الجروب ميكس، وهنايا دير ما فيها الكونسير فيها الطونسيون، هنايا كتشدها الطونسيون ما كتبقاش تفاعل. وفي الجروب ميكس كتولي هي هويام ابا طق بوك زدو عرفناهم ما اكثرهم. ما هادوك بعدا طق بقاو اختي في ادم اند اف، بقاي في هذاك ادم اند اف بقاي تشفى تماك غيطيروا من لهنا. نجيكم من الاخر كاع دوك صحاب التنقاس كثر التنقاس كنشوفكم اللي كتجمع. المهم غندير لكم هاد لا بتيت ستوري. جو بونس que ça sera la dernière avant vraiment longtemps parce que j'ai besoin de prendre une pause. Donc comme vous le savez ce qui s'est passé, j'ai fait un live avec Couscous. J'en faisais tout le temps. كنطلع معاك حنا كنضحكوا كنقشبوا، انا ديما ضحكي بحال هكاك. Et تسجل je sais pas, peut-être par rapport au confinement il y a plus de monde du coup تسجل. Le lendemain je me suis réveillée, il y a des gens ils m'appellent et tout franchement les insultes, on m'a insulté, on m'a traité de tous les noms, on s'est foutu de ma gueule. Ça j'ai pris sur moi parce que je suis forte, mais quand ça touche à ma famille, quand ça touche à mon père, quand ça touche à ma mère, quand vous harcelez ma petite sœur, vous harcelez mon petit frère, vous les traitez de tous les noms alors que eux ils vous ont rien fait. Moi mon but c'était de rigoler et au final j'en prends plein la gueule. J'habite même pas avec mes parents, je suis bloquée en Roumanie et les gens ils viennent, ils veulent gratter des abonnés, ils t'insultent, qu'ils se bookent, ils partagent des trucs alors que moi j'ai rien demandé. J'ai rien demandé. Quand les pages de supprimer, il y en a des gens qui t'argelent, qui ils suppriment, il y en a d'autres, non. Ils veulent ils veulent des commentaires, ils veulent des vœux. Au jour d'aujourd'hui, ma famille elle est dans le mal. Moi, je suis même plus dans le mal. En fait, c'est pas par rapport à moi. Je m'en fous. Les gens, ils critiquent toute leur vie. C'est par rapport à mon papa, à ma maman. Et déjà, ça fait aujourd'hui, j'ai rien mangé. Je fais 40 degrés de fièvre. J'ai mal à la tête, j'ai mal partout. Jamais de ma vie, je suis montée sur Snap. J'aime pas en fait des films. D'ailleurs j'ai tout désactivé, mais en fait mes abonnés ils doivent savoir ce qui se passe. Donc voilà, j'ai été victime d'un harcèlement virtuel. Alors là ça fait 3 jours, ça veut pas s'arrêter, du coup vaut mieux moi je me casse. Et s'il vous plaît signalez si vous voyez des vidéos là, des trucs, dites aux gens de pas, donc dites aux gens de ne pas partager. Et puis voilà. Et pour les gens qui en profitent en fait, qui profitent de la situation, je vous jure sur la tête de ma mère, vous auriez fait ça autrement. J'ai un fort caractère. Vous avez profité du fait que ma famille soit en jeu, que donc c'est parti en couille. Et psychiquement, je vais vous dire un truc. Et une question de faire le buzz, gratter des gens. Il y a des gens, ils sont montés en story, je les connais ni d'être ni d'Adam, ils commencent à dire ouais, signalez, ouais, باش نوريكم حنا الرجال. Mais de quoi tu parles, frérot? فين انا عمرني جبتك ولا عيطتك ولا اصلا هضرت على الرجال؟ Pourquoi en fait vous aimez en fait créer la haine بحال هكا؟ Pourquoi حنا كنعطيو الطاقه الايجابيه طلعنا ضحكنا هجرتوه علينا نتوما كتبغيو غير المشاكل والصداع والسينيالي واجيو نبلوكيو؟ Mais pourquoi vous faites ça? Je vous jure, pourquoi vous faites ça en fait? De toute façon là je me casse, c'était juste pour faire passer le message. Donc si j'ai désactivé, c'est par rapport à mon psychique. Et les gens qui vont me dire ouais supprime Bladm Kitsch et tout, là je m'en fous en vrai. Là j'ai toujours été direct. Quand ça me touche, ça me touche. Là ça me touche parce que ça touche la famille. Ça touche la famille, j'habite même pas avec eux, je suis privée de les voir déjà. Je suis toute seule. Ok, j'ai merdé, j'ai 22 ans. J'ai que 22 ans et tout le monde il fait des erreurs dans sa vie. شي واحد ما باب دارو نقي اللي ما دايرهاش قد هكا دايرها قد هكا، راه حتى شي واحد ما نقي. جي في اون ايرور اوكي، جو فولي جوست ريغولي دون الفون. عمر ما كانت نيتي ان هادشي طرا، مي سي في. اي او جور دوجوردي لو مال il est fait. Et d'ailleurs je vais le désactiver, je sais même pas comment on désactive Snap.